بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك الشيخ؟ طيب، الحمد لله. معنا الشيخ باسم خبير في الحجامة، واليوم سنحتجم عنده إن شاء الله ويحتجم بي. وفي الحديث يقول إن أفضل ما تداويتم به الحجامة، وفي أحاديث كثيرة في باب الحجامة. وأيضا يقول النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في المعراج وفي كل سماء الملائكة وصى بهم بالحجامة. نعم، ما مرت على ملأ من الملائكة إذا قالوا يا محمد أوصي أمتك بالحجامة. وأنا هذا كان في كل سماء. نعم. والحديث في مسلم. نعم. فإن في الحجم شفاء. نعم. يقول النووي شرح على هذا الحديث: الحجامة شفاء لكل مرض أصله الدم. أي مرض أصله الدم الحجامة بإذن الله تعالى شفاء. فاليوم إن شاء الله سنحتجم عنه إن شاء الله. تبارك الله. الشيخ باسم أبو محمود رجل خبير في الحجامة، ويعرف مواضع النبوية، ويعرف لعلاج الغرض مهما يكون عندك أي مرض، ويده لين وهين ما شاء الله. احنا شيخنا نبدأ الآن بالحجامة. أيوة. اسم حجامة هذه الآن مزحلقة. هذه الآن حجامة مزحلقة. أنا أمشي كأس الكوب على الظهر. زي التدليك يعني. تمام. أعمل مساج للظهر. أيوة. هذه حركة يمكن ما سبق أنك رأيتها. نعم. الحجامين ما يسووها، خاصة المراكز ما يسووها هذه الشغلة هذه، لأنه هذه يقول لك هذه ما هي فائدتها مثل فائدة الحجامة الدموية، بس هي يحرك الدم. لكن هي إيش تحرك العضلات. إذا أحد يشتكي من آلام الظهر، الأبهر، عندنا شيء اسمه الأبهر، هذه يحرك مثلا آلام في العضلات. بسم الله الشافي المعافي. نبدأ شيخنا الآن عشان يكون عندك فكرة. الآن نبدأ بالحجامة. أيوة. أول شيء نضع الكوب. تمام. نتركه من 3 دقائق 4 دقائق 5 بالكثير. أيوة. هذا الآن يعني زي التجميع. تجميع يعني تجميع الدم والأخلاط. هذه الآن حجامة اللي نسوي لك إياها الآن هي حجامة اسمها الحجامة الوقائية الذي لا يشتكي من مرض معين. أيوة. هذه الآن حجامة وقائية إن شاء الله تنشيط لكافة أعضاء الجسم بإذن الله تعالى. الحجامة تتعامل مع الدم الهرم والأخلاط الرديئة المحبوسة تحت الجلد. الآن جسمك يريد أن يتخلص من أخلاط رديئة ما استطاع التخلص منها عن طريق الكبد، عن طريق البول أو البراز. فتحت الجلد مكان لدفن الأخلاط الرديئة. فالدم الهرم والأخلاط الرديئة تتراكم تحت الجلد. فإيش يخرجها؟ أفضل طريقة وأسرع طريقة لإخراجها الحجامة. سحب الدم. أنت تقوم بإخراج الدم النقي. الدم يعني إحنا الحجامة تتعامل مع الدم الهرم. أيوة. هو الكبير في السن. الدم له عمر 120 هيموغلوبين. الدم الأحمر هيموغلوبين عمره 120 يوم. بسم الله الشافي المعافي. بسم الله. عمره 120 يوم. هذا الدم الهرم يصير بطيء الحركة. فلما يجي أماكن مثلا بعيدة عن أماكن خاصة أماكن طرفية، فيصير صعب تحركه من المكان هذا. لأن الحجامة سبحان الله تسرع بإخراجه من الجسم. أما الدم النشيط يبقى في لكن حسب مهنة حسب المهارة. عندي حجامة. بسم الله الشافي المعافي. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: شفاء أمتي في 3 ومنها شرطة محجم. أيوة. فالعلاج في الشرطة وليس في إخراج الدم. طبعا إخراج الدم شيء مفرح للقلب، إن تعمل حجامة ويطلع دم، هذا شيء مفرح كويس، شيء يعني جميل. بس ولكن العبرة في الشرطة. إذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول وشرطة محجم. والآن طبيا يقول لك الحجامة عبارة عن تنبيه للجهاز العصبي. بسم الله الرحمن الرحيم. بعض الناس يقول لك حط لي مخدر عشان ما أحس. لا، خطأ. أنت لازم تحس، لأنه هي فائدة في الإحساس اللي يحصل لك هذا من اللغز. هذا ما في يعني شوية كده من دغدغة بس. بعض الناس يعني يحب إنه ما يحس بهالشيء. نعمل تنسيم للكاسات كل دقيقة دقيقتين، تنسيم ونجدد السحب. حتى يعني إما أنا أرى أن الكاس خلاص اكتفى، أو إني أرى شيء خرج. هي اسمها مادة اسمها بلازما الدم، ماء أصفر.
طبعا النبي صلى الله عليه وسلم من الحجامات اللي احتجمها الكاهل، وهذه سبحان الله مجمع أعصابك، كل أعصاب الإنسان تمر من هذه المنطقة. هذه المنطقة الكاهل، هذا الكاهل في الوسط في الأعلى بين الكتفين على الرقبة. طبعا يختلف الحجامين أو المدارس الحجامة عن بعض. في مدرسة الشيخ أحمد حفني يرى أن هذه الكاهل، ويقول الكاهل 1 و55 هذول الثنتين يعني هم يقول لك هذا مجمع الأعصاب، هذا تقسيم الدكتور أحمد حفني. الدكتور وليد جراد يقول إنه هذا الدكتور وليد جراد متخصص في علم الحديث في التصحيح والتضعيف، يقول إنه هذا موضع النبوي صلى الله عليه وسلم على تحت الرقبة، على الرقبة، على العظمة اللي نعم. النبي صلى الله عليه وسلم احتجم على الأكتاف عندما أكل الشاة المسمومة. هذه يعني هذه يعني إن شاء الله موضع تجمع السموم في الجسم دائما يكون في هذه المواضع، فإحنا نتحرى احتجامها تطبيقا لسنة النبي. نعم، والنبي صلى الله عليه وسلم أفضل احتجم الأخدعين على الرقبة. مراكز الحجامة تعمل أخدعين على المنطقة هذه. هو نعم الأخدع يبدأ من هذه المنطقة، هذه كلها اسمها أخدع. هذه كلها من الأخدعين بس، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم احتجامه لها على الرقبة هنا. هذه أنفع للغدد، الغدة الدرقية وغدة الجرة الدرقية. هذه تنشيط للغدد وهذه مهمة. الغدة الدرقية أنت تعرف هي مسؤولة عن تنظيم الهرمونات في الجسم، إن كان للرجال وإن كان للنساء. للنساء لتنظيم الدورة الدموية، تنظيم الدورة عند النساء، الدورة الشهرية، تنظيم التبويض. عند الرجال أيضا تنظيم هرمونات كل المخدرات. الدم هذا اسمه هو الدم الهرم والأخلاط. هذا سبحان. الآن لما فكت الكأس خلاص الكأس وقف ما عاد في خروج للدم، لأنه إيش طلعت الماء المية الصفراء. شوف المية الصفراء، الماء الرقيق هذا بلازم الدم. هذه هي بلازم الدم. خلاص الآن بلازم الدم خرجت من الداخل وقطع الدم ما عاد وقف الدم. خلاص الآن صار تعقيم لها من الداخل، ما عاد في شيء. طيب الآن عندي موضع هنا في الرأس، وسط الرأس. هذه النبي سماها المغيث والمغيث، وهذه مهمة جدا. أيوة. وتحمي بإذن الله تعالى من الجلطات الدماغية، تنشط السمع، تنشط وظائف النظر. كويس. هذا الموضوع، فبدنا ممكن نحلق على قدر. أيوة. كوب. ممكن عندك مشكلة؟ لا ما في مشكلة حتى ولو. طبعا كيف نعرفه؟ يعني هي دائما هنا مقابل الأذن هذه والأذن هذه في وسط الرأس. هذا الموضوع عشان انت تعرف كيف تجيبه. وهو يعني اخر عظمه في الطفل الصغير. ايوه تيجس. انت دائما الولد الصغير تبقى هنا في طريه لين يعني هذا اخر شيء. نحن الان نسوي الاخدعين على الرقبه عشان يكون باذن الله تعالى اخذنا بمواضع النبي صلى الله عليه وسلم احتجامها افضل. طبعا مراكز الحجامه تسوي المنطقة هذه. أيوة. هذه المنطقة عندهم منطقة خطيرة، لأن هذه هنا عندنا في سوريا يقولها عرق اللبن. هو هذا هنا العروق هذه خطيرة، فالناس بعض الناس يخافوا منها. أيوة صح. فهذه تعود لتمكن الحجام من صح من يده، يعني يحس إنه تعرف يده خفيف. كان ابن عمر لما يرسل أحد يقول غلام أتيني بحجام شاب يده يعني هين لين ما هو. نعم. فكان يعني دائما يوصوا انه يكون حجام يعني يده خفيفه ويكون شاب. هذا الموضوع لما حجام يكون مهتم خاصه نتعلم فيه يكون خفيف. يعني احنا بدنا همنا خفه المشرب. انت تكون تخطيطك تتعامل مع الجلد فقط، ما تحاول انك يعني تدخل في تعمق او تدخل في الجلد. شوف الان الحمد لله رب العالمين. بسم الله. طبعا بعض الحالات اللي يشك فيها سحر او فيها مس او عين بحجم هذه المنطقه، منطقه القفا. القفا عندنا مسحورين عند جسمه، فهذه يعني من مواضع تمركز الجن فيها. سبحان الله. يعني حديث يأخذ الشيطان عن قافية أحدكم 3 عقد. هذه من مواضع العقد من الشيطان. أيوة. دائما إذا كان في أحد مسحور شيء يعني ينصح بحجامة هذه للاستشفاء من السحر أو المس. وبعض الناس يكون عنده المس أو السحر مثلا يكون في بطنه في معدته. طبعا هذه الحجامة هي اسمها الحجامة الوقائية.
يعني يجيني رجل يقول يريد ان اطبق السنه وما عندي مرض ما عندي شيء، نقول له هذه الحجامه ان شاء الله هذا تنشيط لكافه اعضاء الجسم باذن الله تعالى. هذول الان هنا عشان القلب والرئتين، المجموعه هذه الخمسه عشان الابهر، عضلات الظهر هذه كلها تنشيط لها باذن الله تعالى. هذه هنا عشان ايش؟ خذوا التلميذ في الايدي وخرج السموم من الجسم. هذه هنا عشان الضغط والسكر، تنشيط الكلى، الكبد، البنكرياس، القولون، المعده، هذه كلها شغلات تنشيط. هذه هنا اسفل الظهر تنشيط الضعف الجنسي، خدر التنميل في الارجل، الباسور، الناسور. هذه دائما اذا يشتكي من الالام يعني يكرر له هذه حجامه اسفل الظهر. طبعا كل مرض له مواقعه. تشترك مع في بعض المواقع مشتركه مع كل الامراض، هذا مشترك مع كل الامراض، خاصه اللي يشتكي ألم الرأس لسه محتجم كمان الهامة، محتجم الهامة مقدم الرأس كمان. والله نفس وفي من الحجامات أيضا كان في ألم في الرأس اللي هي موضع الجبهة، موضع الجبهة. أيوه بسم الله. شوفوا ما في دم. في دم؟ لا ما في دم. ليش ما في دم؟ لأن الدم متجمع. تكفي عن هذا الموضوع اللي هو بسم الله. بسم الله. معلش الله يجمع فيها بين الأجر والعافية. الحمد لله. ما شاء الله جزاك الله. شكرا يا ابو محمود. اقصر. السلام عليكم. هلا بونس. هلا حياك الله. وينك؟ والله الان انتهيت من اخونا ابو. يلا الان هو يسمعك ويسيتي معي باذن الله. حياك الله بالله خليه يجي يتفضل معك. خلص باذن الله. ان شاء الله فيه ان شاء الله فيه والله. اخونا ابو انس يدعوك للعشاء. جزاك الله خير، كثر الله خيرك. وياك ان شاء الله فيك يا اخوي. الله يبارك فيك. حياك الله محلك يا اخوي. بس اعطينا ربع ساعه حتى نخرج من البيت لانه انتهت القصه. اعطيه.